حبايب قلبي عاملين ايه؟ بمناسبة العودة للمدرسة هعمل لكم نوت بوك بورقة واحدة بس. فكرتها لذيذة ولطيفة، وزي ما انتم شايفين اشكالها كتير ممكن تعمليها، واحجامها كمان حسب حجم الورقة اللي انت بتستخدميها. عايزين تعرفوا انا عملتها ازاي؟ يلا بينا نعرف ايه اللي احنا هنستخدمه علشان نعملها. وبجد جميلة جدا، بتستخدميها للملاحظات، لارقام، لحاجات كتيرة جدا، حتى لمفكراتك اليومية. هنستخدم ورق ملون او ورق عادي، سكتش رسم او ورق طباعة. وهجيب الورقة زي ما انتوا شايفينها بالطول، واقسمها نصين متساويين بالظبط. وبعد ما اقسمها نصين هرجع اقسمها تاني بالشكل ده من الاطراف. ولازم تكسري الورقة كويس جدا، تضغطي على الخط عشان يظهر معاكي. بعد كده بعد الورقة واخدها بالعرض بالشكل ده، وبرده هقسمها نصين، وبعد النصين هقسمها نصين تاني. سهلة جدا وبسيطة ومفيش اي حاجة خالص. بعد كده هجيب المقص بتاعي، طبعا هيظهر عندي زي ما انتوا شايفين 3 خطوط. هاخد الخطوط دي بس بالمقص وابتدي اقصها، بس مش للاخر، لغاية الخط بس اللي في الوسط المتحدد. هيبقى عندي 4 اقسام بالشكل ده. هبتدي هاخد الاتنين اللي في الوسط، مش هاجي لمة الاولى ولا الاخيرة، وابتدي افتحها. وفي واحدة تانية بعملها لكم برضو بعد دي، بتظهر فيها طريقة القص اكتر. هيبقى عندي ال4 ورقات قصاد بعض، هتني عكس الاتجاه بالشكل ده، كل واحدة يعني حسب اتجاهها. وبعد كده هقلب الورقة على ظهرها، واخد الجزء اللي تحت وابتدي اتنيه قصاد الجزء اللي قدامه، وبرده الناحية التانية نفس الكلام، بحيث الاتنين يقابلوا بعض. وبعد كده هطبقهم هما الاتنين على بعض. هبتدي امسكها بالشكل ده، هيبقى فيه في الوسط فتحة. هبتدي ان انا اوصل الجزء الاول بالتاني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وابتدي اتني الورق على اي اتجاه انت حباه. وفي كده بكون طبقت كل الورق بتاعي، وبقى عندي شكل النوت بتاعي الصغير بصفحاته الصغيرة جدا. تقدري تعملي كذا واحدة وتحطيهم فوق بعض باستخدام الدباسة، وتفتحي كل الصفحات المقفولة، فبتبقى بورقة واحدة عملتي نوت لذيذة وجميلة وما بتاخدش مكان. هنا جبت الالوان الفلوماستر واستخدمتها لرسم شكل يعني عادي جدا، بس متداول كتير على النت، فشكله عجبني جدا وكيوت زي ما انتوا شايفين، عيون وخدود. وبعد كده باستخدام الكاركتر استخدمت بس علشان اضاءة العين. زي ما انتوا شفتوا اللي فاتت دي الصغيرة، المرة دي هنعملها اللي هي العريضة. هنعكس اتجاه الورقة، كنا واخدينها المرة اللي فاتت بالطول، المرة دي هناخدها بالعرض، بس نفس الخطوات اللي فاتت. بنتني نصين، وبعد النصين بنتني نصين تاني، وبالمقص ببتدي ان انا اقص. هنا عملية القص واضحة. وبعد كده هاخد الاتنين برضو اللي في الوسط، وابتدي ان انا افتحهم وافرد الورقة بتاعتي، وبرضو اتني الصفحات بتاعتي المفتوحة دي على الجنب، وابتدي اتني الجزء اللي تحت بعد ما بقلب الورقة الجزئين على بعض، وبرضو من الفتحة بوصلهم ببعض، وابتدي اتني الصفحات بتاعتي. وبكده ده شكل النوت بتاعي، تستخدميها بالعرض او بالطول، وحجم الورقة بيبقى اكبر. ده سكتش رسم بجد جميلة جدا ولذيذة وكيوت قوي. وهنا عملت شكل الايموجي اللي هو القلوب. طبعا الرسومات تقدري ترسمي اللي انت حباه والاشكال اللي انت حباها، بس بجد جميلة جدا وحبيتها جدا، وعاملة منها نوت كتير كتير بجد هتشوفوها. وحطها كلها في الباندا بتاعنا اللي احنا عملناه مع بعض، زي الشكل ده. والشكل ده برضو كيوت قوي، برضو عاملاه بورقة سكتش رسم. وبكده نكون خلصنا بتاعة النهاردة الفكرة. يا رب تكون عجبتكم حبايبي. ما تنسوش اللايك والشير مع اصدقائكم، والسبسكرايب للقناه لو بتشوفي قناتي لاول مره، اكيد هتنوريني. وتفعيلي الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وتعليقاتكم الجميله، ومنتظره بقى ان انتوا كمان تشاركوني باجمل نوت بتعملوها. ودي الاشكال والاحجام اللي انا عملتها. اشوفكم ان شاء الله على خير، ومع السلامه.